اتخذ القرار بانهزام الفريق تاعنا، ولكن ما كان حتى سند قانوني يعتمدوا عليه. الفريق تاعنا كان حاضر والفريق المنافس كان غايب عن الملعب، واعطاو الفوز للفريق هذا في غياب الالبسه تاعو. ولكن القوانين تاع الفيفا وتاع الاتحاد الافريقي تلزم الفريق باش يجيب البسه فيها الاشهار وفيها بدون اشهار. هما جابوا غير اللي فيها الاشهار، وهذه ممنوع. كاين قوانين الدوله الجزائريه لازم تحترم، ومهما كان الثمن. السياده، سيادتنا ومبادئنا وقوانيننا ملزمه على كل اي واحد يدخل للجزائر باش يحترمها قبل كل شيء، وبعدين نتكلم على امور اخرى. هذا الشيء ما وقعش، وبالتالي المقابله ما تلعبتش. انا اقول لك كل القوانين في حقنا، اذا ما نعرفش علاش ما يعطيوناش حقنا، وسنمشي الى ابعد حد في هذا الموضوع. اتخذ القرار بانهزام الفريق تاعنا، ولكن.